قصيدة حالك حالهم. نعم. والحالك حالهم هم واعدت وجفيت، امس ذميتهم واليوم اخذت الدور. من ايدك هاي ليدك هاي كنت وياك، اذا تقبلني طيره بحضني يطلع هور. منو مثلي بخدمتك؟ وين تلقى انسان اعتذار يجيب لك من شفة المغرور؟ الله. من عين المشى وما اخذوا رمشة عين، وحضرتك تلتفت تترك قلب مكسور. الله. ما ادري كم كتر من عندي بعدك مات، الجفن ذابل ودمع بكل مكان يفور، وقشمر عيني بلكت فد عزيز يموت، وفرغك يم حد ما يوصلك عاشور. الله. ضحكتك حصتي ليش الوجه غير تصير؟ حرام تضيع نعمة بوجه ما مقهور. ادور وجهك وبس بالصور القاه، وشعرك ما حزرته بيا حضن منثور. الشجرة تذب ورقها تصير جف وداع. الله. اذا هزها الخريف وسافرت لطيور. الله الله عليك. الشجرة تذب ورقها تصير جف وداع، اذا هزها الخريف وسافرت لطيور. وما محسوبة طلعة من العلاقة اثنين، واحد راح واحد على الهجر مجبور. وطلع من السجن قايد حبيبه ويا فرق او طلع لكن قايد المأمور. الله. ولين جارحني ما جرحك، لين جارحني ما جرحك، الحب اخلاق تلقى بخاطر بس كلمة المشكور. الله. كل من معدنه يصير الحطب دخان، وخبز ترجع الحنطة بطبة التنور. نهر بستان عمره وشل من جفاك، من المي والنوارس صفت حصته فطور. القصب يستكثر يطق بيه قد ما جاف، وصار ذكرى حلوة البلم والناعور. الله. بعد ما كنت اصير مراية للفوقاي، مشى لون السمك كان على ما يدور. الله. وزراق عيونك المتواردات وياي، الفلح قالت علي خوش اصير قبور. الله. يا قبلة عيون الهسه ممصليات، الوجه غيرك وراس العتبتك مديور. نذرت المال قدهن ودر من تعود، هم تروح شي ما بي فك لندور. الله الله عليك، صح لسانك يا.